السلام عليكم. اليوم غندير لكم واحد الوصفه ديال الجلبانه بالشود بروكسل. غتكون طايبه في الدجاج. الشود بروكسل هو هذا كيكون بحال لي شو عاديين، هو كيكون صغير وكيكون كيتسمى شود بروكسل. كتكون عنده واحد البنه كبيره بزاف. غنحتاجو في هاد الوصفه الثومه، البصله، الجلبانه، شود بروكسل والدجاج. الجلبانه عندنا تقريبا واحد الكيلو، شود بروكسل عندنا نص كيلو. البصله غنديروا 2 بصلات. اول حاجه كناخذوا الكوكوط ديالنا، كنديروا فيها الزيت، شويه الزيت البلديه وشويه الزيت الروميه. نديروا شويه الزيت الروميه، قيمه واحد نص كاس، نزيدوا عليه زيت بلديه. ناخذوا الثومه كنصايبوها حتى هي، قطعنا البصله ودرناها تصايب مع الزيت، وغنزيدوا عليها الدجاج. بطبيعه الحال الدجاج على حساب عدد الافراد. نخليوها شي شويه عاد نرجعوا له. كنديروا العطريه ديالنا، كنديروا الملحه، معلقه الملحه، كنديروا الابزار، نص معلقه الابزار، سكنجبير، معلقه سكنجبير، والخرقوم معلقه ونص. كنحركوا الخليط ديالنا مزيان باش العطريه تدخل في الدجاج وفي البصله. نقلبوه، نزيدو دويمات الزعفران، نزيدو عليها الجلبانه، نزيدو عليها الماء، غير الماء غير بارد. تقريبا واحد نص لتر د الماء، 3 لتر الا ربع. نسدو عليها الكوكوط واحد الساعه الا ربع، ونعاود نحلو نشوفو شنو، باش عاد نزيدو ديك الساعه الشود بروكسل. دونك احنا حلينا بعد ساعه الا ربع ديال الطياب مسدود، هو باقي فيه الماء. دونك غنزيدو لو شو، الى لقينا الماء ناقص كنزيدو الماء، نعاود نسدو عليه. ها هو الطاجين ديالنا وجد. دونك كنزيدوه واحد نص حامضه باش كيطلق البنه ديالو، وكنديروه نشعلو عليه العافيه باش يتعلق ويوقف في المرقه ديالو. ها لو بلا ديالنا واجد بنين وبالصحه والراحه.